هي خوتي للشركات، شوفوا الشركات عالمية، شركات امريكية يا الرب العالي في المملكة المغربية. شوفوا يا خوتي اكبر شركات في العالم. ما تكونش يا خوتي في البلاد حتى يكون بلد امين وبلد الله يبارك ما شاء الله. وبالمناسبة حبيت نتذكر الحمر والبعربي هذه راهم زوروها هنا في المغرب، لا يحتاج للتصوير بل هم يرغبون، يقول يا رودي خليونا نرحم والديكم ونحطوا المطاريان عندكم. شوف الله يبارك، شوف الله يبارك، شوف اخوتي شوف. ولكن ما تنساوش حاجة ثانية اخوتي، انه شركة تحط امور كيما هذه لازم يكون الدولة كيما هذه، طبعا لازم تكون الدولة فيها البنية التحتية كيما هذه. ها ال train اخوتي تاع الكهرباء، والله العظيم الاخوان ال train تاع الكهرباء. شوفوا شوفوا يا الرب العالي، شوفوا يا اللي يا الحمر.